السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم الشولوس سبور. نحكيو على القائمة هذه، القائمة الجديدة تاع بيتكوفيتش، قائمة مواجهة الجزائر طوغو. أنا نتكلم على غيابات مؤثرة، حقيقة غريبة من هذا المدرب. غياب الأول هو فارس الشايبي. فارس الشايبي 22 سنة، يلعب في بطولة ألمانية قوية من أقوى البطولات في العالم. كاين هذاك عبدلي، لاعب في وسط ميدان، يلعب في فرنسا وبطولة مليحة. وكاين هناك اللاعب الثالث هو بشير بلومي، هذا النجم هذا اللي راه متألق، ديما متألق، ويجيب لك في قندوسي وبنزية. أمر غريب، والله أمر غريب.